السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنتكلم مع بعض عن حاجة اسمها الزد اندكس. يعني ايه الزد اندكس؟ احنا عرفنا ان خلاص عرفنا ان ال HTML هي عبارة بنعتبرها ان هي كأنها ملف وورد، فعلى حسب ترتيب كتابتك انت في الكود بيطلع لك ترتيبها في نفسها بالترتيب ال HTML في البراوزر. تمام كده؟ وعرفنا ان احنا لو عايزين نغير بوزيشن او مكان اي إليمنت احنا عايزينه في البراوزر بنستخدم حاجة اسمها البوزيشن. فيبقى احنا كده عرفنا ان في انواع او في elements ممكن ما يكونش في مكانها الديفولت الطبيعي بتاعها، اللي هي زي ايه؟ قلنا زي مثلا الابسوليوت وزي الفيكسد وزي الستيكي. كل الحاجات دي بتشقلب الاليمنتس كلها وبتخليها مش في مكانها الطبيعي، وبتخليها على حسب ما انت عايز تحطها فين في الصفحة. تمام كده؟ ده كله اتكلمنا عليه في الفيديوهين اللي قبل كده. طيب تعالوا كده نعمل واحد بوزيشن فيكسد وواحد بوزيشن ستيكي، او مثلا نخلي واحد ابسوليوت وواحد فيكسد. تمام كده؟ ونشوف هيحصل ايه. هنقول هنا مثلا باراجراف، وهنعمل مثلا ديف. تمام؟ وهروح رايحه هنا في السي اس اس واكتب ان الباراجراف البوزيشن بتاعه عباره عن فيكسد. تمام كده؟ وهنديله ويدث 100%، وهنديله هايت 100 بكسل، وهنثبته من فوق توب 0 والرايت 0. تمام كده زي ما احنا متفقين. طيب وهنخلي له في باك جراوند ليه علشان يبقى باين. الباك جراوند بتاعك مثلا اللون ده. تمام؟ والديف هنعمله هو مثلا، بس بدل بوزيشن فيكسد هنخليه بوزيشن ابسوليوت. تمام كده؟ ابسوليوت. واللون هنخليه مثلا ريد. تعالوا كده بقى نروح نشوف. هنعمل ريفرش. بصوا الاتنين فوق بعض، الاحمر واللبني. طب انا مش عايزه الموضوع ده، انا عايزه ان اللبني هو اللي يبقى فوق الاحمر. تمام كده؟ هنعملها ازاي؟ ده كده بقى باستخدام الزد اندكس. الزد اندكس معناها اللي هو ترتيب الاليمنتس على بعضها، وكل ما الزد اندكس بتاعك يكبر كل ما يبقى البريوريتي او الاولويه للاليمنت بتاعك هو اللي يبقى فوق، يبقى توب. طيب تعالوا كده، انا دلوقتي عندي الاحمر هو اللي فوق واللبني هو اللي تحت. طيب تعالوا كده، ده الاحمر هنخليه الزد اندكس بتاعه 0. تمام؟ طيب انا قلنا ان هو كل ما الزد اندكس بتاعك بيكبر كل ما البريوريتي او الاولويه بتاعته بتخليه ان هو يبقى توب. هخلي الباراجراف دلوقتي، هخلي الزد اندكس دلوقتي ليها رقم اكبر من الزيرو علشان اللبني يطلع فوق الاحمر. هناك احنا مدين الاحمر الزد اندكس بتاعه 0، هنا هخليه 1. بصوا بقى اللبني هو اللي فوق والاحمر هو اللي بقى تحت. يبقى كل حاجة انت عايزها تظهر فوق الكلام او تظهر توب بريوريتي عن الاليمنتس اللي حواليك، ساعتها لازم تديها زد اندكس اكبر من الحاجات اللي موجودة كلها. تمام كده؟ تمام. يعني باي ديفولت لو هنا الديف مثلا اللي هو الاحمر واخد مثلا 10، ساعتها الاحمر هو اللي بقى فوق. ليه؟ علشان 10 اكبر من هنا الواحد. طب انا عايزه اللبني هو اللي يبقى فوق، ساعتها هديله رقم اكبر من ال10، هنخليه مثلا 11 اهو. بس كده راح اللبني طالع فوق الاحمر. ده هتستخدمه في ايه؟ هتستخدمه مثلا لو انت عامل مثلا هنا ديف مثلا في الموقع، وانت عايز لما هو يبقى فيكسد هتلاقي مثلا الكونتنت بتاع الموقع بتاعك فيه حاجات واخده زد اندكس اعلى من الديف اللي انت عايزه يبقى فيكسد. فهو الفيكسد الغرض منه ان هو يبقى ثابت معاك واليوزر شايفه ايا كان هو بيتحرك فين في الموقع، فلازم هو يبقى التوب فوق كل الاليمنتس اللي عندك على الموقع. فساعتها هتشوف الزد اندكس بتاعت الاليمنت اللي مغطيه على الديف اللي واخد الفيكسد، وهتروح مديله زد اندكس اعلى من الاليمنت دوت. ساعتها هتلاقي ان الفيكسد بتاعك او الاليمنت بتاعك بقى فوق كل الاليمنتس اللي عندك على الموقع. تمام كده؟ يبقى دي كده اهميه الزد اندكس عندنا في السي اس اس. الفيديو بتاع النهارده سهل وبسيط جدا، ولو حد عنده اي كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.